بسم الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه. كنتمنى تكونوا بخير نتوما ووليداتكم والاهل ديالكم. بسم الله وتوكلنا على الله البنات. هاد الوصفه وصفه ديال وصفه فعاله ضد الزكام وضد الكحه وضد البروده ديال الصدر. هاد الوصفه ما كتخلي الكحه، ما كتخلي الكحه اللي كتجي كتخلي ما كتخليكش ترقدي، ما كتخليهاش كتشربيها كتحبس الكحه. هذا سيرو فعال ضد الكحه وضد اسمو وضد الزكام. هذه وصفه زوينه، العظيم انها وصفه زوينه البنات، مجربينها الناس من العائله ديالي مجربينها وقالوا لي راه وصفه فعاله، وهاني جيت نشاركها معكم البنات. كنتمنى تجربوها حتى نتوما وتستافدوا منها وما تبخلوش عليا البنات. الله يجازيكم بخير، ما تبخلوش عليا باللايكات وبالاشتراك. اللي ما عمرهاش دخلت لعندي ودخلت اول مره تشترك عندي، الله يجزيها بخير ودير ليا واحد لايك، الله ينور طريقها، ودير تعليق زوين بحالكم. المهم البنات وصفه فعاله وزوينه. الله يشافينا ويشافيكم ويشافي المسلمين جميعا يا ربي. وصفه فعاله وزوينه. هي دابا كنعصروا فيها الحامض، غادي ندير فيها حامضه ونص البنات اللي غادي ندير فيها ان شاء الله. ايوا البنات، انا دابا عندي هذا الحامض، راه الحامض البلدي اللي عندي انا هنا هو اللي دايره، وانتم يمكن لكم ديروا الحامض درك. غير هذا البلدي البنات هو فعال شويه على هذاك، زوين على هذاك الرومي، عنده اسمه زايده. المهم البنات، كنتمنى تجربوها وحتى نتوما وتستافدوا منها. درت فيها البنات حامضه ونص. شفتوها البنات؟ ها هو الليمون كنوريه لكم، الليمون اللي هو الحامض. درت فيها البنات حامضه ونص. تبارك الله فيه الماء زوين. هذيك الحامضه ونص راه تبارك الله راه حطت ليا نص كاس بهذاك الكاس اللي تتشوفوا، نص كاس بارك الله اللي حطت ليا. وكنتمنىكم تتبعوا الطريقه حتى الاخر، لان هو الطريقه هي اللي فاش كاينه اسمو ضروري من الطريقه تتبعوها باش تعرفوا كيفاش شنو هو الخطوات اللي كندير باش يرجع ليا هاد اسمو سيرو. ضروري والله البنات، الا زوينه الا سيرو حسن من ديال الفرماسيان، زوين فعال. كتشرب مثلا عندك البنيه ولا الوليد كيكحوا تعطيه لهم كينعسوا، ما تلا ديك الكحه سبحان الله العظيم ما تلا يفيق من النعاس حتى الصباح، كيشربوا صافي تمشي ديك الكحه. سبحان الله العظيم كيهمد لك كحه ويحيدها اسمو ديال الصدر، ويحيد ديك النشوفيه ديال الصدر، كيرطب الكحه ويحيد ديك النشوفيه ديال الصدر. شفتوا البنات شحال ديال اسمو خرج ليا في هذا الحامضه ونص، تبارك الله شحال ديال الماء. وكنصفو نحيدو منو دوك العظيمات بحال هكا ديال الحامض. نشكر البنات اللي تابوناو عندي اللي دخلوا عندي واشتركوا عندي، البنات الجدادات والقدامات كنشكرهم بزاف بزاف. وسمحوا لي البنات الا غلطت شي كلمه، سمحوا لي، راه خيتكم ما قاريه ما منمره. هيا عاد تبندقوا عاد تهضروا يا والله يسمح لنا والله يغفر لنا. المهم البنات غنزيدو ان شاء الله، نزيدو ان شاء الله قياس دوك 3 المعالق تقريبا ديال العسل، حتى ل 4 كاع ديال العسل. ايوا المهم هذا السيرو هو راه فعال، هو راه مزيان. الكحه هو راه الا درتيه ما تندمي عليه. هو سيرو فعال ضد الكحه زوين. لا العظيم الا راه الناس مجربينه وصافي. هادشي هو انايا دابا راه الوصفه تعطات ليا لان هي مجربه، وانا انا غادي نديرها ان شاء الله لولادي ان شاء الله. وهاني صايبتها معاكم ولا راسي حتى انا، وهاني صايبتها معاكم اشتركتها معاكم. وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم.
دابا ان شاء الله غادي ان شاء الله نصايبو هاد اسمو هاد العسل غادي نديرو فيها نصايبوه مزيان يذوب فيه صايب فيها. كاينه البنات ديال اللفت، كاينه ديال اللفت كديري اللفت كديري الفته وحده كتبشريها فواحد المبشره رقيقه، كتبشريها حتى هي في المبشره رقيقه، كتحطيها في شي طبيسيله وتخوي عليها قياس 2 معالق ديال السكر كلاصي وتخليها حتى تذوب، حتى تخليه يبات كاع مثلا ولا ياخد 2 ساعات ولا 3 حتى يذوب. وحتى هو كيعود سيروم زوين، سيرو زوين ديال سميتو ديال الكحه، ولكن هادي راه قوى منه تبارك الله، هادي راه زوينه ما عندي ما نقول فيها، هادي ديال الحامض والعسل. دابا البنات غادي نسخنوا ان شاء الله حتى تطلع ديك الغليه ديالو، تطلع الغليه ديالو. شاهدوا معايا حتى سميتو كيفاش غادي ندير ليه تطلع ان شاء الله ديك الغليه ديالو. سمحوا لي البنات على التصوير، راه التصوير راه غير مسلكه وصافي. غادي تصايبوها البنات تحطوه في الباب تاع الثلاجه فين ما بغيتي تعطيه تشربيها ولا تعطيه البنيه ديال تيكا ولا شربو اي واحد، كتبديه كتنزلي منه 2 المعالق ديرهم فواحد الكاس وتحطي الكاس في شي كسرونه فيها الماء السخون حتى يدفى داك السيرو حتى يدفى، وشربيه في الليل ونعسي. ما سبحان الله العظيم الكحه كتمشي ما تلا تشدك الكحه بالليل، كتنعسي مرتاحه. وزيدون كيرطب الصدر حتى الصدر تيرطبو. هو البنات كنبقى نصايب فيه دابا شويه هكا حتى سمحوا لي البنات على التصوير، راه كدات هادي بواحد اللي كنحيد لي ديك الكيشه، هذيك الكشكيشه كتعود جايبه الغلي اللي كتجيب فاش تيعود يطبخ، هذيك الكشكيشه كنحيدها ليه باش ما يبقى يكون باش ما يكون مار. يجيب الغاليه صافي ونطفي ليه ونخليه يبرد حتى يبرد. عاد البنات تبعوا معايا الطريقه كيفاش غادي ندير ان شاء الله. غادي نديرو في واحد القرعه بحال هكا كما كتشوفوا، سمحوا لي راه توقفت الكاميرا. نديرو في واحد القرعه بحال هكا ونعلقها ونحطها في سميتو في الثلاجه